زيد شو هذا يجيك خو هذا. السلام عليكم خوتنا. هذا يجيك. محل origine شي اخرين حنا pantacourt. هاتشو معايا خويا ايمن. حنا pantacourt خوتي اليوم خوتي عالمية في النفس خوتي. اليوم حنا موديل واحد خوتي نكون في خواتنا بالخميس، عندي في ال Pingouin وعندي في pantacourt في طوكيو ان شاء الله. هذا خوتي هذه la quantité تاع دويره خوتي، la quantité خوتي ما نتحلك شي نور quantité خوتنا. الله يبارك. هاولي راهو السومه تاعو خوتي بزاف شابه، راهو 200 وشوية، راهو 200 وشوية. ثم تضرب خوتي جوج تريكوات تاع promotion مع جوج تريكوات تاع promotion مع بروتوكول. عندنا ثقة طيبون، عندنا premier modèle 250 450 في الناكس. الحاجة الاولى خوتي يجي قصير، يجي طويل تحت genou. الحاجة اللي تقدر تصلي فيه تربي فيه حومتك، حاجة مسطوره تلبسو قدام عيالك قدام والديك خويا، حاجة مسطوره خويا. هاولي قماش تاعو في لاطوال، فيه deux poches منها خوتي، فيه les couleurs اللي يحبوهم كاع الناس خوتي، ال gris ال beige noir ال vert. هاملي خوتي هنايا حاجة بزاف شابه، يبدا من 32 حتى 50، من 40 يبدا من 38 حتى 50 les tailles خوتي. هاولي من 38 حتى 50 خوتي. هذا فيه poche من هنايا هاولي خويا، وفيه poche من هنايا. pantacourt تاع الصيف خوتي مع بليغة مع صنداله مع des pulls تاع promotion. هاولي واحد ال jaune هاولي طاك صاشي زوج حبات 200. اروح سومه رافع، اروح سومه راهي رافع خوتي. قبل كان يكون قد سومه خوتي عندي بزاف عباد تابعه تاعي يعني تبعوا فيها سون فيها. السومه راهم خارج السومه تاعي راهم شرب في ال noir تاعو. انا في السومه خوتي عندي بزاف تابعات تاعي تبعوني في السومه. les hommes صحتك خو صح. هاولي في ال noir تاع جيب genou تقدر تصلي به. هاولي fort pantacourt خوتي عالمي. هاولي فيه deux poches من هنايا. سلام عليكم في خمس كوانت. هاولي حاجة عالمية. هاولي pantacourt خوتي عالمي ب la quantité خوتي. هاولي في الباش تاعو ب la quantité، في ال noir تاعو. هاولي في الباش تاعو يا quantité تاع دويره، يا quantité تاع دويره برك. هذه la quantité تاع محل واحد تاع دويره. la quantité تاعو la quantité. عندنا ثاني في الباش تاعو شباب ثاني بزاف. الباش تاعو خوتي يخرج مع كلش، يخرج مع ال noir مع ال blanc. هذا في الباش تاعو. هاولي في الباش تاعو خوتي فيه deux poches من اللور، ما يجيش مزيان خوتي. ال coupe تاعو بزاف شابه. هذا في الناكس. ونهار الخميس يدخل لي خوتي في les couleurs تاعو بين زوج، يدخل في les couleurs تاعو، يدخل في les modèles اخرين في ال Pingouin في طوكيو. ها هناك فيه poche من هنايا troisième couleur تاعو خوتي. هاني في البشات هاد الموديل دخلنا فيها trois couleurs. السلعة اليوم تكون في خمسة محلات خوتي ب la quantité. هاني خوتي ماشي حبه ولا حبه، ها ب la quantité. هاني ب la quantité في الباش تاعو في ال noir تاعو خوتنا ب la quantité. نحبكم كاع في الله خوتي، مرحبا بكم في خمسة محلات والشيخ. ان شاء الله نحفظكم. السلعة اليوم تكون في خمسة حوانتنا في رقابنا في خوتي. السلام عليكم.